السلام عليكم حباب، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اول فيديو في هذه القناه ان شاء الله يا ربي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم ونتمنى تعجبكم. المهم هذا النهار هذا فيديو خفيف ظريف. بغيت نشارك معكم واحد الوصفه ديال الشعر اللي كنديرها صراحه هي السر في القويان ديال الشعر ديالي. بزاف ديال الناس قالوا لي زعما شعرك تيكون زعما قوي وعندك زوين. المهم هذا النهار هذا غادي نشارك معكم الوصفه اللي ساهله مهله ونتمنى تجربوها ونتمنى يعني تنال الاستحسان ديالكم البنات وحتى الرجال، علاش لا؟ حتى الرجال من حقهم يقويو الشعر. المهم ما علينا. كما قلت لكم ها نتوما شوفوا الكثافه ديال الشعر كما كتشوفوا. هذا راه غير واحد شويه من شعري، اما شعري ها هو فين هو باقي هنايا. المهم صراحه هاد الوصفه هذه كتقوي الشعر وزوينه. خلاصه القول هاد الوصفه زوينه وكتقوي الشعر. المهم غادي ندوز دابا ان شاء الله باش نبارطاجيها معكم ونشوفوا الطريقه كيفاش طبقتها على الشعر ديالي، وغادي نشارك معكم حتى طريقه سهله ديال التصواب ديال الشعر. كيفاش انا كندير باش كنصوب الشعر ديالي بالبلاك اللي صراحه ما كناخذليش بزاف ديال الوقت، ما كنمشيش نهائيا عند الصالونات او الكوافورات. وبالضبط في هذا الوقت هذه اللي راكم عارفين الحجر صحي وبزاف ديال الحوايج، فما خصناش يعني نمشيو للصالونات ولا شي حاجه. المهم بالنسبه للناس اللي ما كيمشيوش فغادي نوريكم طريقه سهله باش تصوبوا الشعر ديالكم بالنسبه للبنات اللي ما كيمشيوش للصالونات ولا شي حاجه بحالي انا. وبالضبط في هذه الفتره هذه المهم انا كنصوبو غير في الدار بواحد الطريقه اللي هي سهله وكيجي كما كتشوفوا كيجي بحال مصوب تماما. هانتوما تيجي بحال مصغوب يعني عند الصالون وبطريقه اللي هي سهله وكتجي ناجحه في 100%. ولكن الشعر ديالكم اللي تديروا له بلاك اولا شي شوار ضروري خصكم تهلاو فيه بماسكات تغديوه، لحقاش هو بحال الجسم ديالنا خصو يتغدى وخصو بزاف ديال الحوايج، فديروا له بروتين ديروا له بزاف. المهم انا دابا نشارك معكم هذا الماسك وكل مره غادي نحاول نشارك معكم شي حاجه ان شاء الله بالنسبه شنو كندير للشعر، شنو كندير للجسم، شنو كندير للوجه، شنو كندير اليدين، شنو كندير الرجلين، الساقين. بزاف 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 غادي يكون ان شاء الله في هذه القناه في هذا اول فيديو. نتمنى التشجيع منكم، نتمنى بلي لايك ديالكم، شكرا لكم. نتسنى الكومونتيرات ديالكم. الناس اللي غادي يجيو لاول مره كنقول لهم مرحبا والف مرحبا بكم في القناه. خليكم على بقيه الفيديو تشوفوا الوصفه. نتمنى تكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. باي باي. المهم حبيباتي هنا الوصفه كما قلت لكم سهله مهله، ما غاديش نحتاجوا لا شي بزاف ديال شي حاجه. المهم هنايا عندي اي ديميلور كتحتاجوه للشعر ديالكم. المهم كل وحده والشعر ديالها. انا كندير هذا ديال التخادو ديال زيت الزيتون صراحه اللي هو غزال وكيناسبني مع الشعر ديالي، هو اصلا فيه واحد النسبه ديال زيت الزيتون زوين. وعندي ماكينه بيضه كامله، وعندي معلقه ديال زيت الزيتون اولا اي زيت عندكم. الا عندكم زيت الكوك اولا زيت اللوز اولا المهم اي زيت ديروها. انا عندي غير زيت البلديه فدرت معلقه. خلطت مزيان ديك المعلقه ديال الزيت مع 2 معالق ديال الديميلور مع ديك البيضه كامله وخلطتها مزيان وطبقتها على الشعر ديالي. هنايا راه ماما اللي طبقاتها لي. من الاحسن اما تطبقوها بوحدكم وتجبدوا بحال اللي كديروا الشكر ديال الترطيبه اولا شي حد يصغبها لكم يفرق لكم الشعر يعني طرف بطرف طرف بطرف ويجبد لكم حتى لتحت كما كتشوفوا. الزغبره كتجبد غتخليوها في الشعر ديالكم النويضرات. المهم انا كنوريكم يعني جهه النواضر ديالي وهي راه كتعطي واحد اللمعان للشعر اللي هو غزال صراحه. كنت غادي نصور لكم وهي ماما كتطبقوا عاود قلت صافي غادي نوريكم الشكل النهائي. صافي غادي تخليوه في الشعر ديالكم مده شي نص ساعه اولا ساعه. من الاحسن انا خليته ساعه. درت ليه هكايا واحد الدريره وخليته. من الاحسن تزمتوه شويه ديال الميكا اولا بابي فيلم اولا ديروا له غير دريره عادي. وفاش تدخلوا للدوش ديالكم غادي تغسلوه عادي. راه بالنسبه لي يقول البيض غتبقى الزفوره نهائيا ما كتبقاش، لحقاش داك الديميلور اللي حنا درنا فشنو هو الدور ديالو. الدور ديالو غادي يرطب. البيض كيقوي كما كتعرفوا فيه البروتين كيقوي الشعر، وداك الديميلور غادي يخلي لنا الريحه زوينه وفي نفس الوقت غادي يرطب لنا الشعر. وفاش كتصغدوه ولا شي حاجه كيجي زوين كيجي غزال. هنايا صراحه انا راني يعني غير مشط شعري فاش كنت في الدوش، اما فاش خرجت نهائيا ما دوزتش ليه المشطه، غير كنحاول نشفو كما كتشوفوا راه كيقوى واحد الشكل اللي هو زوين. يعني الناس اللي عندهم هكا الشعر خفيف فيستعملوا هاد الوصفه هذه راه كتقوي الشعر. يعني ما فيهاش بزاف ديال التعقيدات ولا بزاف ديال شي حاجه اللي ما غاديش تكون فيها داك الشيء. غير قليل مره واحده في السيمانه تستعملوها كل مره، فمره على مره غادي تقوي لكم الشعر وكتطولوا. انا راه شعري كان قصير غير العام اللي فات راه كان قصير بزاف حيت كنت قطعته. يعني راه يعني تبارك الله ما شاء الله كتطول الشعر بواحد الشكل اللي هو زوين وفي نفس الوقت كتغدي لنا الشعر ديالنا. يعني الشعر غير بشامبوان شامبوان شامبوان يعني خصو يتغدى ضروري. صافي كما شفتوا انا ما مشطوش نهائيا، لويت عليه هكايا غير لاستيك وغادي ندير الدريره ديالي وغادي نخليه حتى نرتاح هكايا. المهم هنا راه دوشتو داكشي
قولوا لي بالصحه. غادي نخليه حتى هكايا نرتاح وينشف، عاد ندوز باش غادي نصغبو. غادي نوريكم الطريقه باش كنصغب انا الشعر ديالي، يعني غير في الدار بالبلاك، وكيجي يعني ساهل ودغيا، ما كنبقاوش نتعذبوا في الشعر ديالنا. يعني ما دغيا دغيا سنسر به صراحه، تنصغبو دغيا دغيا، وكيبقى يعني شاد لي مطه اللي هي طويله. علاش الشعر هو مصغد من مده طويله؟ لحقاش بهذا فاش كنغطيه انا كيبقى يعني مده وما كيتكسر معايا ما والو. هنايا عندي البلاك. غادي نحتاج القريرصات كما كتعرفوا، ديك المشطه باش كنفرق، المشطه العاديه باش غادي نسرح شعري. كما قلت لكم راه ما سرحتوش نهائيا حيت غسلته. عندي تما كاينه زيت اللوز، يمكن لكم تستعملوا داك اي زيت، يعني ضروري تستعملوا شي زيت عاد ديروا البلاك ديالكم، ولكن ما تيدموش، يعني غير كدهنوا واحد شويه فقط. هنا كنفرق شعري انا في الوسط، اصلا راه بقى مفرق من قبيله كما شفتوا. صافي كنجمع الجهه اليمنى اولا الجهه اليسرى كل واحد باش كيبدا. صافي غادي ندهن يدي بواحد شويه فقط، ماشي بزاف، شويه شويه شويه. وكنبدا من الجذور هكا لتحت، الاكثريه لتحت اللي كندهنوا مزيان، لحقاش هو اللي كيكون عندنا كيما شي واقف. اين فوا كنسرحو كدوز فيه المشطه ساهله، لحقاش ديما فاش نخرجوا من الدوش ما ندوزوش شعرنا المشطه، لحقاش كيبقى يطيح ليه هو بزاف، كيكون يعني سخون بالماء. وفاش كنبقاو كنجروا هكايا بالمشطه فهو كيطيح لنا بزاف، وكتغيا دغيا الزغبه كتكون كما كنقولوا هشيشه ساهله دغيا دغيا باش تطيح لنا وتكسر، وهكا غادي نخرجوا على الشعر ديالنا. الناس اللي غيقولوا لي البلاك ما مزيانش، شويه ما هو ما مزيانش، ولكن يعني الا كنتو كتغطيو الشعر ديالكم فغي ما يوقع والو. انا ما كيطيحليش صراحه، من وليت دابا كنداوب هاد الوصفات. كنت شحال هادي ما مهلياش في شعري، ولكن وليت صراحه مؤخرا بدا كيطوال ليا وبدا كيقوى وما بقاش يطيح، القشره ما كتكونش في الشعر صراحه. كما كتعرفوا البيض غادي نعطيكم وصفات بزاف، كاينه وصفه ديال الروز، كاينه وصفه بزاف. غادي نبقى ان شاء الله كل مره ندير لكم وصفه ان شاء الله اللي كندير انا، يعني اللي مجرباها على راسي، يعني ما غاديش نعطيكم غير شي وصفه ولا اللي غنكون مطبقه وعطات معايا نتيجه. وكاينين وصفات اللي ما كيعطيوش ما غاديش نديرهم معكم. كما شفتوا كنبقى نصغب طرف بطرف، وضروري كندير يدي بالبلاك اللور باش هكا يتسرح لي حتى الدخلاري ديال الشعر. عاد كنهبط هكايا كما كتشوفوا باش كيجي مسرح، يعني من الفوق للتحت، من الفوق للتحت كيجي مسرح بحال مصبوغ بحال مصبوغ بحال مصوب بالشيشوار اولا المشطه. هو كيبقى البلاك احسن وافضل من المشطه ديال الشيشوار، حيت المشطه الشيشوار كتجبد. انا الصراحه عندي مشطه وعندي شيشوار، ولكن كنخلي فحال ماما شعرها خفيف غير كتنشف به شعرها فاش كدوش صافي. المشطه راه عندي غير مرميه، صراحه ما كنستعملهاش، لحقاش المشطه كتجر الشعر بزاف وكتحرق، وفي نفس الوقت تشوط يعني الشعر وكيتجبد بزاف. فكما شفتوا البلاك لا، البلاك يعني كتهبطوا غير هكايا، ومن الاحسن يعني فاش تكونوا لتحت كتهبطوا تبقاو تهبطوا بالمشطه، يعني تمشطوا مشطه غير عاديه، تمشطوا وتسرحوا. راه كيجي هانتوما انا غادي نوريكم بحال هكايا، يعني كتمشطوا وكتجروا غير داك التحتاني، الشعيرات التحتانيين باش كيجيو مطلوقين وكيجيو مسرحين وما كيبقاوناش هكا واقفين. وهو صراحه هاد كما قلت لكم اصلا فاش درت هاد الوصفه كتعطي واحد عطاتني الشعر. راه ما هنايا الاضاءه كانت قليله صراحه، من بعد ان شاء الله ونشري ديك الرينغلي ديال التصوير دابا ان شاء الله، من بعد نشري هذيك ديال الاضاءه باش كتبقى تبان لكم مزيان. صراحه هنا عندي التليفون على قدو مسكين ما عطيش مزيان. صافي كنكمل طرف بطرف طرف بطرف كما شفتوا. ساليت هاد الجهه هذه اليمنى، ساليتها مزيان ودرت ليها لاستيك هكايا، وغادي ندوز عاوتاني الجهه اليسرى غادي نكملها. ما عرفتش دابا في التليفون كي كتبان لكم واش اليمنى ولا اليسرى. المهم انا هذه دابا راه اليسرى اللي غادي نخدم معكم. صافي هنا ما غاديش نوريها لكم، غادي ندير نفس الطريقه، كنبدا من التحت وكنبدا طرف على طرف طرف على طرف. كما كتشوفوا الشعر ديالي كما كيخرج النتيجه ديالو غزاله، شوفوا كيقوي ما شاء الله. يعني كما قلت لكم داك البيض راه فيه واحد البروتين وما مزيود عليه حتى شي حاجه، فقط ديك زيت العود وداك البرودوي داك الديميلور، فكيعطيه واحد ليكلا اللي هو كيكون زوين، يعني البريون كيكون في الشعر، وكيكون الكثافه وكيكون الطول وكيكون زوين يعني، وكيبقى ترطيب فاش كتصغبوه تيهبط لكم بسرعه. كما شفتوا انا ما تعطلتش فيه، يعني هو فاش كتهبطوه لا بلاك كتهبط بسرعه، يعني ما كيبقاناش مشكرف ولا مشعكك ولا غير شامبو. كما شفتوا هنايا راه زعما كنفريكم راه فرحانه براسي. المهم هذا هو كان الفيديو ديال هذا النهار، نتمنى يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساونيش